Watching us then. Hi guys! Giving up on you. Say something, say something. Hi guys! How you doing? It means hello. It's been a long time. كيفاش ديري كيفاش ديري؟ كان عندي باش تروحي. Hi guys. How you doing؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في ma vidéo. La vidéo تاع اليوم راح تكون vlog على ال meetup تاع City Center، هاو City Center تاع نهلة TV، منال TH، اميرة ريا وناس Beauties. جيت هكا باش انا نتلاقى بهم وزيد نتلاقى بكم نتوما. So اذا حابين تشوفوا واش راح يصرا في ال meetup، bon انا جيت شوية بكري parce que نسكن غير هنا. So yeah انا بيها. اذا حابين تشوفوا واش راح يصرا في ال meetup et cetera وشوية من واش راح يجوز، ابقوا معايا، just keep on watching. See you. Coucou، راني دخلت هنا وين راح نديرو ال meetup je pense، mais هما مازال ما جاو. Je pense نهلا دوك تجي parce que دوكا راني عيطت لها. So هذا واش حبيت نقول لكم. See you. Subscribe معايا قولي عفسة. عندكم لا هكا هايلة بزاف، وكيما تبان في الفيديو ديالها كيما في la réalité. هذا دعم الجي. اثنين. سيف سيف. بسرعة. علي بالك. أي بسرعة علي بالك. فاطمة. الجي. زيد حاجة أخرى. طويلة طويلة من أحمد. أو أحمد صح. زيد حاجة أخرى أسماء رشيدة. كبرى إمارة تقدم الفن وبدون اعتذار. لحظة، أنا ما سمعت والو، ما سمعت والو. لحظة، وش تقولوا؟ إذا تقولي لهم فيها أهلين وأنا نقول لك حلو. وشوفوا est-ce que صح c'est bon ولا لا. D'accord؟ أيا صحة. أهلين. لا بريفو بريفو. أهلين. لحظة، أنا نشوف إني غادي نكوبيو. راهي ناشط على هذا. شوفوا معايا. منا أهلين. يلا نشوف نشوف. خمسة. ما كل ما تعرف السيارة. ما قعدتش بزاف. Hi guys! Giving up on you. Say something, say something. Hi guys! How you doing? It means Abonnez, abonnez, abonnez. Hey girls, how you doing؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Bon, هادو quelques tops من اللي بعثتوهم لي ولا تصورتهم انا معاكم. We had so much fun. تلاقيت بكم، ميرسي كامل mes filles اللي جاو، تلاقيت بكم، عنقتكم، حكينا، قصرنا. We had so much fun. ان شاء الله نعاودوها في le 25 مارس في ال meetup الكبير اللي يجوا فيه كامل youtubers ان شاء الله. Bon, تلاقيت ب Makeup Algérie, The Fairy، صافا، The Twins Beauty، امينه، هاجر، زيدي باش ما ننسى حتى واحدة ان شاء الله، نسيت نسكم. المهم ما تنساوش subscribe my channel، وهذا كان فيديو خفيف. تكونوا تهلاو في روحكم وفي الناس اللي تحبوهم. See you. مش مابونيني في سناب شات، just go ahead واجوتيوني، c'est فلة TV. نخلي لكم هنا السناب تاعي، okay.